معناها فما صحافي يسمع فينا parmi nous، لازم يفهم فما اشكالية كبيرة برشا. الدولة هذه، باش نعطيكم، اللي ما تخممش على الموارد نتاعها والمصلحة الوطنيه. ال parc automobile de l'État مسوقر الكل في ستار. نهار اخر parc automobile de l'État اللي هو متمثل، تعرف ايش، في الكيران وفي الكراهب نتاع الاداريه، وحاجه essentielle، وزارة الداخلية ووزارة الدفاع، باش تلقاه في ال CRS في فرنسا، وزارة الداخلية في فرنسا، nominatif. عندك ال série هذايا يركبوا فلان، ال série هذا يركب فلان، وانت ماشي نجم حتى تبيعوا، الله اعلم، من دولة اجنبيه. هذه حاجه. اثنين، الدولة هذه باش نعرف ان هي ما تخممش، ما تخممش. توا قاعدين نسوقروا احنا في الكيران 37 و50 الف فرنك. نهار اخر parc automobile d'État والكراهب nationale و régionale، فهمتني، قومية وجهويه، من بعد باش تولي سوقرهم مليون ومليون ونص. حاجة اخرى، حاليا الدولة مدانه مع ستار، ماهيش خالصة في les échéances نتاعها، مدانه مع ستار. اول ما تجيك انت Groupama تقول لك خلصني. هذوما ما خمتش فيهم، معناها الامن القومي ما خمتش فيه. سي السيد اللي مشى حط يده وبصم، الله اعلم على شنو بصم، ما يعرفش، معناها بيعه وشريه هذه كبيرة برشا. هذوما حاجتين، deux points essentiels. واثنين وثلاثه، ما نسيتوش اللي احنا قاعدين في تونس نعانيو من مشكلة البطاله. عندك تو 618 الف، وانت كي تجي الفرنسيس اللي جايين لهنا باش يعملوا compression personnel، باش ينقصوا، قال لك نحبوا نخدموها 200 250 على اقصى تقدير. nous sommes à 720 740. باش يعملوا لكم عامين يبركها، ومن بعد يقول لك تفضل بابخس الاسوام، زود فرنك برا وبرا شكيبيه للمحاكم، d'accord. هذوما يصير، هذوما من جملة الاشياء اللي الدولة ما خمتش فيها. معناها تعرف، باش تفهم، الناس هذوما هذايا الناس اللي حاطينهم، احنا رشحناهم وصوتنا لهم باش يجيريو الدوله، معناها يجيري bien ال gouvernement، ما عادش عندنا ثقة فيهم. ويزينا حطينا تصويرة شفيق جرايه ويوهموا فينا فساد مالي. هذا هو الفساد المالي. هذا هو. هذا هو الفساد المالي، رجوعا الى سنة 2008 والعقد المبرم مع Groupama، كيف صارت البيعة والشراء من عهد المرداسي، d'accord. ربي صلح لي كلمة أخرى، ربي يا ربي، دقيقة باش نقول لكم على حاجة مهمة. راه وزير المالية هو اللي بايع القضية. راه وزير المالية par intérim يسمح لنفسه باش يصحح على تنقيح هيكلة ستار بعد أوقات العمل في restaurant. راهو il n'a pas le droit de faire ça. راهو ما عندوش الحق. راه يبيع العبها كعبة خبيثة. اش عمل؟ ما قالوش تفويت، تفويت لي، اما رانا باش نعينوكم مدير، sachant que انا في l'automobile وفقنا بال trafic وعديناه سي نسعد زروق وقلنا له هاو هذيا les réserves، monsieur ميزور طرفت في les réserves. وكان معانا سي نسعد زروق، كي كان معانا وسي يوسف الشاهد اللي يعلن في الملف على الفساد، علمناه وبعثنا له فاكس للبيرو نتاعو وكلمنا الكاتبة اسمها حميده ولا شنو، والمكالمه مسجله، وتكذب علينا وتقولنا راهي ما تصححش التنقيح، alors هو السيد يوسف الشاهد احنا قلنا له كلمة واحده: انت اخترت تونس واحنا اخترنا تونس. وينك يا سي يوسف الشاهد؟ وينك يا سي يوسف الشاهد؟ normalement ما يصححش، normalement يعيط وزير الماليه، لان وزير المالية اذا كان باع ستار اليوم غدوه يبيع تونس. يا ولاد ستار فيقوا فيقوا، راهم اليوم راهي خطه طويلة المدى. ياخذوا اليوم التسيير باش يترفكوا، لانه سي لسعد زروق فيق بهم، لانه سي فيصل الغربي فيق بهم، سي عباس الكوكي le chiffre de l'automobile عنده، لانه فقنا بهم، اعطيناه الملف. راكم ترفكتوا في les réserves، وسي لسعد قال عندكم الحق وتعديوا les chiffres الصحاح. شنو هي حلهم توا يا سيدي؟ ما حشناش بال augmentation فوق 35%، اما باش حاجتنا احنا نسيروا باش يخدم كما يحب هو، غدوه الناس كلها على برا. فيقوا فيقوا يا بيه فيقوا. انا واحدة من الناس 2 ans على retraite ونجم نخرج توا، اما ستار تونسيه. فيقوا، راهي تونس في اللعبه، راهي تونس في اللعبه. فيقوا، اللي يبيع ستار اليوم يبيع غدوه تونس. ستار حرة حرة. ستار ستار. ستار. لازم التصوير، لازم التصوير، تسقط التشريع. لا، كلمة أخيرة، خاطر السيد الكاتب العام تاع نقابة السيد 97 4 28 978. وهبطوا لوطه في ال article، خلي يكلموه الشعب التونسي.